السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما العادة إن شاء الله غادي نكمل في الطريق هذا. اليوم بغيت نهضر لكم على ليغو. كلكم كتسمعوا بليغو ولا كتسمعوا بالأنا ولا الهو ولا عنده ولا لوطر. عنده بزاف ديال لو موا لو سوا. بزاف ديال الألقاب. شنو هو بالضبط هاد الليغو و وشنو المفعول ديال هاد ليغو ولا التأثير ديال ليغو عند الإنسان. ديجا ليغو راه مذكور في القرآن سبحانه وتعالى، هو عند الله سبحانه وتعالى، اللي هو القرين ولو جورجي، يعني ديال لو كرون جيجمون. غيبداو يتخاصموا، غيقولوا لا انت اللي كنتي كدير لي هكذا، انت اللي قلتي لي دير هكذا. غيقولوا لهم الله اليوم لا تختصماني، ما حافظش الآية، مي بجوجكم دخلوا للنار لجهنم. اذا الليغو هو داك الشخص اللي فينا. اون كيلكو سورت حنا كل انسان ولا كل كور فيه جوج ديال الناس. كاين لو بون اي لو موفي. كيخلقوا بجوج. فاش كنخلقوا كيخلق معنا داك. الا كنت كنهضر دابا لو بون انا، كيخلق معنا لو موفي. هذاك لو موفي بجوجهم كيبداو يكبروا. وهنا فين كتدخل ليدوكاسيون ديال لي بارون بور ايدوكي داك ليغو، داك الخيب. كتعرف مثلا الدري الصغير كيقدر مثلا يعطيك شي حاجه، يعطيها لشي دري اخر يقسم معاه، ونفس الوقت يقدر يبغي ياخذ مثلا ان جوي. راهم بجوج خدمونا. لو بون راه قال له عطيه مثلا ذوقهم ديك الحلوه اللي عندك ولا شي حاجه. و وبعض المرات اللي قلت كيدخل كيقول له هذاك لو جوي خصني ناخذو له، معلاش هو عنده، ولا كيضربو ولا كيدفعو. كيكونوا هنا بجوج غادي كيكبروا، يعني لو بون اي لو موفي. الا كانوا لي بارون يعني شويه واعيين ومتقيدين غير بالدين الاسلامي وبلا لوجيك دي شوز، يعني فو جوست ايتر لوجيك. ملي الدري قال شي حاجه ماشي هذيك، اون لوي دي نو اي اون ليكسبليك لو بوركوا. اي اون فا سون سو روندر كونت اون فا كومونسي ا ايدوكي ليغو ديال داك الولد. بار كونتر الا خلينا الولد كيدير داكشي اللي بغا، هو هذاك ليغو ديالو داك الخايب، بس سي ليغو كي با بروندر لو دوسو. ومن بعد داك الولد غيخرج انسان غير صالح للمجتمع، لا لنفسه ولا للمجتمع. اذا التربيه كتبدا من الصغر. ولو غرو طرافاي كيدار ما بين لاج ديال 3 موا حتى لاج ديال 11 12. هنا كدار تقريبا 80% ديال ليدوكاسيون اللي غادي تعطينا الانسان كيفاش غادي يكون من بعد، واش مزيان ولا واش خايب. الاغلبيه ديال المغاربه ولا ديال المسلمين متاثرين بشي مقولات وبشي حوايج اللي ما عندهم حتى علاقه. كيقول لك المربي من عند ربي، دابا يكبر ويعرف، دابا الله يهديه، الغالب الله. امرك نورمالمون سي فو. الله ما عندوش دخل هنايا. سي انو ديديوكي لو زونفون، دو لي زوريونتي، دو ماتي داك ليغو، داك الخيب يعني. ولكن مالغوزمون كيأثر علينا لي سونتيمون. ما نبقاش نضرب ولدي ولا ما نبقاش نشوف ولدي كيبكي ولا. مي كونط اون بارل دو الضرب، ماشي تضربو هي يعني تضربو تقتلو. نو، لو فيت دو فير غير لو جيست سي سوفيزون. سوفون سي سوفيزون. غير هو كاين اللي كيقول لك انا شحال من مره ضربت ولدي و سا ريان دوني، وي بيتيتر ما ضربتيش في لو بون مومون. داكور، تعطلتي. من بعد واخا دير السنطه، واخا دير العصا، واخا دير اللي درتي، سا سير ريان. هذا موضوع اخر ديال التربيه اللي غنقدر نهضر عليه من بعد. ليسونسيال غندوي على ليغو. ليغو هو سي اون فاساد اللي كنبغيو نبينوها للناس، كنبغيو نبينو للمجتمع. شي حوايج اللي كيعجبوا غالبا الناس. كنبغيو نبينو للناس باننا اوني تري فور، باننا ما كنعياوش، باننا كنفهموا كل شيء، باننا ما كنغلطوش، باننا سريعين في الاجوبه، بان الدري كيدخل الامتحان عنده هو مثلا 3 زور ديال الامتحان، كيخصو امتى يسالي باش يقول واو سال هذا غي كمل في اون دومي اور، برافو عليه. دونك ليغو هو اون فاساد اللي كنديرو حنا، كنحطوها قدام هنا وكنكتبوا فيها هاد الحوايج واعرين اللي كيعجبوا الناس. داكور، جو سوي سيرفيابل، جو سوي اكسيلون، جو سوي لي ميور، انا هو مول الفكره. كون ما كنتش انا ما غاداش تكون ديك القضيه. كون وهذا ليغو المشكل ديالو هو ان كيبغي يبين للناس بانه كيعرف كل شيء وكيفهم كل شيء. و كتجي الحشومه يقول له ودي ديك الحاجه ما عرفتهاش يشرحها ليا. كيقول لك الا قلتها
c'est une faiblesse. Donc je vais être considéré comme quelqu'un qui est faible, qui est ignorant إلى آخره. وهذا هو العائق اللي كيكون اللي ما كيخليش الناس يتقدموا في حياتهم، لا في الميدان يعني العمل، ولا في الميدان الاجتماعي، ولا الخلقي، ولا في دارو، ولا في اي حاجه. كاين ناس اللي عندهم مشاكل مع عائلاتهم ومشاكل مع اولادهم، ولكن كلشي ضرب الطم وحتى واحد ما كيبغي يهضر. علاش كيقول لك ما يمكنش نقول لهم راني عندي مشاكل، اللي غايقول لك وانت ما في يديك شيء. الوغ كو لا رياليتي كاع الناس محنين، مي مالوغوزمون حتى واحد ما كيبغي يقولها للاخر. إذا لو فيت دو غاردي هادشي بور سوا، لو بروبليم يسونفونس دافونتاج، لي كونسيكونس غيكونوا يعني قباح وخايبين، ونوصلوا واحد لو بوين كون بو ابلي ان بوين دو نون روتور. دونك لي ديغراداسيون ديال المجتمعات اللي كاينين يسون اسونسيالمون دو لهاد لوغو كي مال ايدوكي اي كي نا با ايتي ماتي و دريسي ملي كنكونوا صغار. Donc, il y a des gens qui par la suite, il arrive à se corriger, il arrive à changer ce qu'on appelle des attitudes. غالبا, oui, comme on dit, la psychologie, il est difficile de changer les personnalités, mais par contre, on peut changer les attitudes. Donc, il y a des attitudes, اللي غالبا كيكونوا وراء بزاف ديال لي كونفلي وبزاف ديال المشاكل, qu'on peut changer, qu'on peut modifier, qu'on peut corriger, d'accord, pour que les choses soient adoucies. Donc, l'ego, غادي ندوي لكم في حلقات اخرى، كل مره ندوي لكم على هذا الليغو هذا. غير ساشي بان حنا المغاربه عندنا الليغو ديالنا الي تري فور، عندنا داك اللونتيتمون، داك كون بو ابلي جموفوتيزم، يعني كيجي واحد كيوقف في الطوموبيل اون دوزيام بوزيسيون ميم سي لا روتي لي بلوكي، كيقول لك وي بويسكو موا جو سوي اون بيرسوناليتي و جي لو بوفوار وعندي هاد لا فواتور با كيل اي سو كاسي ايور. دونك ça ce n'est pas question d'éducation, c'est une question d'éducation. Donc il y a des gens qui sont instruits, les قاريين ومثقفين وعندهم دي ديبلوم ويديروا des postes très importants, mais malheureusement عندهم un ego qui est très fort, un ego qui n'arrive pas à maîtriser, et c'est cet ego-là qui les dirige et qui les guide et qui les commande. Et ils sont toujours mal vus, وكيكونوا غالبا على المجتمع. Bon, باش ما نطولش عليكم, je vous laisse pour Inch'Allah pour la prochaine séance. Et merci.